السلام عليكم. اش غنقول لكم، تاثرنا بزاف بهذا الحادث ديال اللي وقع في المحطه الرئيسيه ديال منطقه رمسيس وسط العاصمه المصريه. تألمنا بزاف. اش غنقول لكم، مناظر رهيبه. شفنا جثث مرميه مفحمه، شفنا بزاف د الحوايج. اثر فينا هذا الشيء بزاف وتألمنا لهاد الاضرار اللي شفناهم، وهاد الصدمه السرعه المهوله اللي كان غادي بها هذا القطار، والصدم بهذا الرصيف وادى الحرائق ديال المنازل اللي قدام القطار. بحق تألمنا. كنقول للشعب المصري عزاؤنا لكم، الله يصبركم والله يرحم الموتى المساكن اللي راحوا في هذا راحوا ضحيه ديال هذا الحادث، والناس مساكن اللي مجروحين، الله يشافيهم يا ربي ويرجعهم سالمين لوالديهم يا ربي العزيز.